يا ربي العزيز واش راح نقول لكم. انا يا ناس واحد كيما نقولوا كيف الناس، واش راح نقول لكم يا ربي. انا ما راح نطول، ما راح نزيد، ما راح ننقص. انا درت في تاع les pompiers دي يا خاوتي بالمرة دي الثالثة، بالمرة دي الثالثة يا خاوتي، المرة دي تقست صح. ولا تقست، اولا ما خرجتش انا في la liste، لا علينا نقولوا هديه من جانب هادي، نقولوا لا علينا. حاجة اللي تقست منها يا خاوتي انا تاع المعارف هذه، انا تاع المعارف هذه هي اللي ضرتني برك. او علاه ضرتني هذه تاع المعارف؟ كاين واحد نعرف، واحد صحايبي كيما نقولوا l'intime، شتي يامات كيما دونا convocation هذاك قال لنا دوك نفرزها نبعثها للجزائر، وقال لي كي نحب حتى ما نفوتش. هكاكا كان صح، بعثها وجرى روحو. نهار اللي عمنا ونهار اللي جرينا اقسم بالله ما دار حاجة قد قد يا خاوتي، ونجح وخرج. وقتها خرجت la liste، خرجت بالجمعة، خرجت بالجمعة تسمى في الصباح. كاين واحد اخر انا قلت له وش اخويا فرزتاها كلش مبروك، كيف ما قلت له ضواني برك من الاخر، كيف ما فرزتاها برك تسماني شفتك جريتي حتى كي عمتي ما عمتيش قد قد l'essentiel. قال لي مدير principal ما باليش وش في عنابه وتاع شرطه ما باليش وش، وراح بعتها للجزائر ولا لقطة كيما هكا. تما انا فهمت دركا دهبيري هذا تاع معارف، ولد فلان وفلان يعدي، ولد فلان ما عندوش معرفة تعب وشقى الله غالب، هذاك قرايدي هذاك ما عواله. كيف انا واحد من الناس جريت وتعبت صح، وكاين ناس les pompiers شاهدين عليا مش غير هكاك، وبرانا من جواهم بواقي هذاك حاجة كيما هكا. قالوا لي انت الله يبارك، قالوا لي عندنا امل كبير فيك. قلت لهم العمل على ربي، ما لقيت واش ندير. تسمى انا واحد من الناس، انا يا الهبيري واش راح نقول لك، هذه رسالة موجهة لك انت اخويا. حاب تخدم خدمة، طلع ناس صافيين، طلع ناس كل واحد وش تعب، مش واحد اخويا يدها بالراقده. انا درك عمري 23 سنة، العام الجاي راح تزيدوا تنقصوا ندم، كانت 26 تولي 25 تولي 24 وهي ماشية. انا درك راني مازلت نقرا، انا حياتي نشوفها راح تضيع، لاش قاعد نكبر. انا 2014 صوب درك تلقى روحك 24 تزيد دير فيها les pompiers، يخرج واحد اخر يبطل قرايه ولا ça dépend عنده niveau deuxième année باباه commandant ولا ما بيرش عنده معارف، هذاك يعدي وهذاك يقعد. علاه l'essentiel انا واش راح نقول لكم، ما راح نزيد في الهضرة ياسر، ما راح ننقص. انا يا الهبيري واش راح نقول لك، بينك وبين مولاك ونوكل عليك مربي برك، هذا واش راح نقول لكم. وخاصة المعارف هذه اللي في الجزائر، المعارف هذه اللي في الجزائر انا ماذا بيا كنت تطلع تخدموا خدمة قد قد، اللهم سهل ربي سهل. كاين اللي خير مني تعب وشقى هاد اكثر مني اقسم بالله لا علينا بصحته بالصحة باه يجي واحد لخر خلاه روطار ويداها. انا ما نرضاهاش، حتى ربي من فوق ما يرضاهاش. وانا واش راح نقول لكم يا خاوتي، اللي كيفي انا خويا ربي يكون في عونه، خاطر كاين ناس وسي تعبت نعرفهم صحابي وسي ما داروا معرفة ولا هم يحزنون كيف كيف ما نجحوش. وش راح نقول، وكاين ربي من الفوق وربي شاهد علينا، والدنيا دي ما راح نربحوا منها والو، نربحوا منها حاجة واحدة طبه بيضة، اللي عنده المال واللي ما عندوش الكل راح نلبسوا حاجة واحدة طبه بيضة. ونهار الاخر يا خويا عند ربي ان شاء الله انا نلقاها. واش راح نقول لكم، مع كل تحياتي وخاصة جماعة les pompiers هذيا، وربي يكون في عونكم. ونتمنى لكل واحد انا نتمنى انا من جهتي انا يا خاوتي ربي يسهل كل واحد. حاجة واحدة برك بقات لي تسمى العام الجاي فرصة واحدة، أنا ما نيأسش بالمرة دي الثالثة normal ندير الرابعة وراح نشوف نتوصل المعرفة هذه، والأمان على ربي يا خاوتي. المهم أنا في الأمان وتبقوا على خير، وهذه رسالة موجهة إلى المعنيين بالأمر. وش راح نقول لكم، في الأمان.